صباح العندليب واللب. حبايب قلبي، ده كيس اسمه باهي. الكيس ده كيلو ونص ب60 جنيه. ياوي صباح العندليب واللبن الحليب، صباح السعادة والسكر الزيادة على أحلى اخوات وعلى أحلى متابعين وعلى أحلى ناس. تاج على راسي. الكيس دي بقى يا حبايب قلبي ده كيلو ونص اسمه باهي. ده الرغوة بتاعته وريحته الله أكبر، جميل تحفة تحفة للهدوم. بخلي الهدوم تعمل كده، والله العظيم بيخلي الهدوم يد يا يوسف ولا كلمة. كيلو ونص ب60 جنيه بيكفيني أسبوع كامل، وكل يوم بغسل. أنا كل يوم بغسل، وتلاقي الغسالة الرغوة في الغسالة ايه ما اقولكوش. حط الاول الغسيل كده في الغسالة كده الاول كده، لما نخلص بقى انا حطيت الغسيل في الغسالة، لما اخلص تصوير عشان صوت الغسالة عالي اشغلها. سكر الرخامة كده. هنا مطلعة فرخة اهي، وديت ده فايش. بدي الولاد كده الصبح كده يعني فايش كده، لانهم ايه تعبانين، وبعمل الاكل سليق في سليق. كل الاكل بعمله سليق في سليق. قمت من بدري، البنات الشطاطير الامامير اللي يقوموا بدري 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 كده ويعملوا ايه ويخلصوا حياتهم بدري ويخلصوا دنيتهم بدري. وانا دايما اقول الشغلة البدرية منسية، والكسل في الدنيا دي مش هيأكل عيش. كل الناس بتشتغل، وكل الناس بتجري على اكل عيشها، وكل الناس عندها طموح، والقعدة ما عادش ليها صنف اللازمة. والست لازم تساعد الراجل، والراجل لازم يساعد الاتنين. وفيه مثل بيقولوا ايه، هقول لكم المثل ده. في مثل بقى يا حبايب قلبي بقول لكم ايه، الراجل بحر والست الجسر. يعني الست اللي بتلملم وبتحنحن وبتبني وبتساعد وبتعلم وبتكبر. يعني الراجل بحر كوسيلة بيجيب الفلوس، الراجل بحر والست جسر. وترضى بعواقب الدنيا وترضى بمشاكل الدنيا. وكل الناس في الحياة دي والله يا حبايب قلبي عندها اليومين دول، الناس كلها عندها اللي مكفيها وزيادة. والله الناس عندها اللي مكفيها وزيادة. نعمل معاكم بقى ايه روتين جميل كده في المطبخ، والواحدة تبقى خفيفة في شغلها. شوف
شوفوا يا حبايب قلب الصابون دوت بجيبه من واحد جارنا، بس بسم الله ما شاء الله عليه وعلى حاجته كلها جميل جميل جميل. اهم حاجه يا يوسف يا ابني انت تتاوب. التوب يا باشا، خد فرصتك في التوابية. وكذا مرة اقول النوم والكسل ملهوش لازمة. الصلاة على النبي. ده الحلة ولعت يا عم يوسف، والله الحلة ولعت يا زين. انا حطيت زيت والله ولعت يا ابويا. هخليها لك شمعة منورة دلوقتي. اعمل ايه في ابني؟ حبايب قلبي هشطف المواعين واخلص غسيل المواعين وراجعه لكم تاني يا احلى اخوات في الدنيا. انت جد الشريط انت بس يا ياسين بدك اي حاجه تلعب فيها. حبايب قلبي اساس كده اغسل كده عشان انا ما بطبخ. لما اجي اطبخ لازم بوتاجازي يبقى نظيف. معرفش اقف واطبخ على بوتاجازي من غير نظافه. ركز يا حبيبي. شوفوا البوتاجاز يا حبايبي دايما مخليه فله كده، واخش اطبخ على بوتاجازي كده الاقي الدنيا نضيفه. معرفش اطبخ على بوتاجازي يلا ايه. غسلت مواعيني، خليت مواعيني فله شمعة منورة، ومسكت بوتاجازي خليته فله زي ما انتوا شايفين كده. شوفوا بقى يا حبايب قلبي اهو العيون اهي هذا البوتاجاز بتاعي وده الرخامة تحت كده. هغسل الحوض وراجعه لكم تاني يا حبايب قلبي. حبايبي متابعيني ومشاهديني وحبايب قلبي، تعملي ايه بقى يا ام يوسف؟ طلعت فرخه كده يا حبايب قلبي من الفريزر، قلت ايه اعملها للقناطيش بتوعي ونشوف هنعمل جنبها شويه الملوخيه ناشفه. نعمل ايه اللي ربنا يكتب لنا بيه هنعمله. اهي بصوا يا حبايب قلبي اهي نقعتها بقى في ايه. ادي الملح والليمون، حطيتها في الملح كده يا حبايب قلبي والليمون. شوفوا بقى يا حبايب قلبي عملت ايه. دوت فول ودي يا حبايب قلبي دي مخلل ومعاه بتنجان مخلل، يعني في بتنجان مخلل معاه. ودي حته جبنه كانت عندنا اهي. طبعا الولاد هيشربوا شاي، قالوا يا ماما عاوزين نشرب شاي ونشرب ايه بصمات.
فبصوا يا حبايب قلبي، خليت الدنيا فله شمعة منورة ازاي. بالله عليكم يا حبايب قلبي، اللايكات والاشتراكات وتسمعوا لي الاعلانات. بالله عليكم حاجة بسيطة وافطار بسيط، هنفطر ونحمد ربنا، والموجود في بيتنا بنعمله، الموجود واللي ربنا يقسم فيه بنمشي فيه، وكل واحد بيمشي على قده. اللي بياكل فول بيتعشى، واللي بياكل كباب وكفتة بيتعشى، وكل واحد في الحياة يا حبايب قلبي يستر نفسه في الغلا اللي احنا فيه ده، يستر نفسه ومشي نفسه. ادينا عملت الفطار، خليت مطبخي زي الفل، نقعت فراخ، نعمل شويه ملوخيه ناشفه، طبق ملوخيه ناشفه جنبها، وهناكل وهنحمد ربنا وهنقول الحمد لله والشكر لله يا رب، واحمدك على شكرك عليا وعلى فضلك عليا، ربنا يدومها علينا نعمه. حبايب قلبي اشوف وشكوا على خير. بالله بالله يا حبايب قلبي، يا كل متابعيني وكل مشاهديني، بالله عليكم اللي يقاتلوا لكم انتوا، انا مش هسند. بالله عليكم القناه دي مصدر رزق ليا ولولادي، ربنا يبارك لكم فيا يا رب، ويبارك لي فيكم ويخليكم ويبارك في عمركم. اشوف وشكوا على خير يا حبايب قلبي، ومع الف الف سلامه. سلام.